واحد يصير كسول يا اخي في طريق الله، الكسل عيب. شنو والله شيطانك؟ شنو شيطانك قوي؟ لا، شيطانك مو قوي، شيطان ما بيحظ، بدليل القرآن: ان كيد الشيطان كان ضعيفا. لا والله ما يا انت ليش تبغى؟ والله ما اقدر على روحي. شو ما تقدر على روحك؟ لا، تقدر ونص، تقدر ونص. يا انت ليش تصير عصبي بالبيت؟ يا اخي والله انا كل الزين لو ما هالعصبيات. عصبية تسويها، عدلها. عندي شغل، تعال مجلس، لا عندي شغل، تعال روح للزياره، لا عندك. شنو عندك شغل؟ ما انت ما عندك شغل، انت شغلتك وحده، تدور على الله.